اهم حاجه مش احنا ماسكين اهو الملايه، ركز مش ماسكين كده، فاكر نلاقي الكوره هنا فنروح عاملين كده كده هحسبها عليك. لو عملت الكوره كده هحسب عليك، تمام؟ الكوره هتمشي، ما انت الكوره هتحركوها حاجه بسيطه. بصي مش بقى كده. ثانيه واحده ثانيه واحده، سيبي خالص، سيبي ده بصي انا واحده جوه فوق، ثانيه واحده بصي انا عامل كده، شوف الحركه بسيطه عشان انا كده هتصعبيها على الغير. فهمتي؟ هنا انا عايز واحده بس، هنا انا عايز واحده بس اللي تقف، الجناب هي المهمه. اي حد فيكم براحتكم يعني. تمام؟ كله جاهز؟ كله فاهم ولا مفيش حاجه مفهومه؟ يلا نجرب، يلا نجرب. واحد اثنين. بالراحه اهي حركه جامده، خليتيها ايه تقع عندها ما لحقتش هي. الكره اللي تقع ما حدش ليه دعوه بيها، الكره اللي تقع ما حدش ليه دعوه بيها. الانكل هيجيبها. واحد. لا لازم حد يمسك من هنا. ايه ده؟ الجري تعالي هنا. هنا مش حد عارف يمسك.